يابا اليوم حيدر دعدوعه بملعب رياضي ويريد اليوم يلقي نظرة على المدربين وعلى النوادي العراقية. حيدر دعدوعه، اليوم انت بصفتك تريد تصلح تصير مدرب، شو تقول للمدربين العراقيين والنوادي العراقية المتواجدة، النوادي الجماهيرية، شو تقول لهم؟ انا راح ابدي اقول لهم حتى النوادي العالمية هم ان شاء الله يصلح حيدر ويصير مدرب. تقول لهم صرنا طوبة قدم والحارس غشيم. الله لك ونه وهاتن هاتن هين يا ابو زيدان وهذا هنه يا ريال مدريد يا مدريس يا مدرتان يا مدريس يا حيدر اموت عليك يا برشلونة شلون وهذا اموت عليك اموت عليك لك ما زين. انت شو تشجع حيدر؟ شو تشجع؟ اسمع شو تشجع؟ سي محمد جوية جوية. وبعد النوادي يا نادي برشلونة الريال ميسي. شو تحب يا هو؟ برشلونة برشلونة. وشو تشجع ياها؟ جوية والزوراء والشرطة والطلبة وكل النوادي العراقية. حيدر ان شاء الله اصير مدرب. حيدر من تصير مدرب شلون تحاكي اللاعبين؟ شو تقول لهم؟ شلون تلعبون؟ العب حبيبي، العب، استمر. لك ونه حبيبي. ايه. حبيبي العب. العب. العب باص. شماي شماي احسن ما تدري الله محمد علي. الله.